بونسوار. السلام عليكم. في هاد الحصة في هاد لاسيونس هادا غادي نشوفو البارتي وبيان الجزء ديال إيكواسيون إي إنيكواسيون دو بروميير دوغري أ إن انكوني، بمعنى المعادلات والمتراجحات الدرجة الأولى بمجهول واحد. الدرس هذا راه مهم بزاف وعندو الامتدادات في الدروس اللي جايين، في الدرس ديال التريغونومتري وفي الدرس ديال الدوال، وغيبقى تابعكم في الدرس ديال الدوال وفي الدرس ديال التريغونومتري، ولا مبنيين عليه ماشي مبنيين، وانما واحد الجزء اللي هو مهم في الدوال، يعني باش نعرفوا الاشاره ديال واحد الداله واش موجبه واش سالبه، واحد ليكسبرسيون ديال واحد الداله. المهم هادشي غتشوفوه من بعد. المهم حاولوا تفهموا هادشي وتبقاو محتفظين عليه باش يعاونكم في السنوات الجاية في المسار الدراسي ديالكم إن شاء الله. دونك بما أنكم ديجا شفتو الدرس ديال ليكواسيون إي إنيكواسيون دو بروميير ديغري في كاتريام، ديريكت غنديرو غير واحد بتي رابيل، ومكاينلاش نديرو اكتيفيتي راه ديجا عرفتو هادشي. دونك غندوزو لا بروبريتي. دونك soit A un nombre réel différent à 0 et x un variable de R, c'est-à-dire x est un nombre réel aussi. Le tableau de signes d'expression ax plus b. هاد l'expression هذا شنو كيتسمى هاد l'expression كيتسمى بينوم. في الاول شفنا في الدرس ديال لي بولينوم شفنا اشنا هو مونوم. قلنا مونوم هو واحد ليكسبرسيون ماتيماتيك اللي كيتكون من ان نومبر غيال فوا اكس اكسبوزو ان، هذا هو اللي كيتسمى مونوم. بينوم هو لو في دو تيرم، مونوم فيه ان سول تيرم. دونك هاد ليكسبرسيون اللي فيه دو تيرم avec x avec x exposant un nombre entier naturel. دونك هنا هذا كيتسمى قلنا بينوم، كيتسمى بينوم. باش نعرفو الاشاره ديال هاد البينوم هادي، قبل باش نعرفو الاشاره ديال هاد البينوم اول حاجه خصنا نحلو هاد المعادله راه شفتو كيفاش نحلو المعادله من الدرجه الاولى. غنحولو الا كانت عندي هادي معادله نحولو بي لدوزيام مومبر غتعطينا موان بي. دونك اكس ايت ايكالا موان بي سور ا. مزيان. دابا حنا اللي كيهمنا في هادشي هو الاشاره، يعني متى كيكون هاد ليكسبرسيون ا اكس بلس بي بوزيتيف ومتى كيكون نيجاتيف. بمعنى باش نعرفو متى كيكون بوزيتيف ومتى كيكون نيجاتيف كنقارنو مع مع الزيرو. دونك الا كان انفيريور ا زيرو سيتادير نيجاتيف، كان سوبيريور ا زيرو سيتادير بوزيتيف. دونك il suffit اش نعرفو متى كيكون يساوي صفر. الا عرفنا متى كيكون هادشي كيساوي صفر راه غنعرفو متى كيكون كبر ومتى كيكون صغر. باختصار نقدروا نجمعوا هادشي، هاد الخلاصه هادي في واحد الجدول اللي كيتسمى لو طابلو دو سين. نقدروا نجمعوا هادشي كامل عوض نديرو عليه اون هكا داكشي كامل كنجمعوه في واحد الطابلو، اللي كيتسمى لو طابلو دو سين. لو طابلو دو سين دو بينوم ا اكس بلس بي. هاد الطابلو هو هادي هي لا فورم ديالو. في لا بروميير لينا شنو كنمثلو؟ عندي هنايا في لا بروميير كولون، لا بروميير كولون اي لا بروميير سيلول. عندنا هنايا كنحطو اكس هنايا في هادشي اللي كاين في لا دروات ديال اكس. دونك هنايا فين كيتغير اكس، يعني لو دومين دي ديفينيسيون دو اكس. عندنا اكس سي ان نومبر غيال، حيت قلنا اكس سي ان فاريابل غيال. دونك اكس كيتغير في ار. دونك قلنا ار شكون هي؟ من موال لانفيني جوسكا بلس لانفيني. قلنا هذا اللي هنايا شكون هو؟ دونك متى هاد المعادله كتكون كتساوي صفر ا اكس بلس بي ايكالا زيرو، سي اكس ايكال غنحولو بالدوزيام مومبر تعطينا موان بي سور ا. افيك ا قلنا ا اي ديفيرون ا زيرو، حيت هنا كنقسمو على ا، داكشي علاش قلنا ا ديفيرون ا زيرو. مزيان. دونك هنايا في الدوزيام لين لا بروميير سيلول في لا بروميير كولون هنايا قلنا كنديرو ليكسبرسيون او بيان لو بينوم ا اكس بلس بي. هنايا قلنا في لانترفال موان بي موان لانفيني جوسكا موان بي سور ا. هنا شنو كنحطو لو سين كونترير دو ا. دونك الا كان هنايا الا كان ا بوزيتيف دونك هاد ليكسبرسيون هنايا فهذا غادي يكون نيجاتيف، و الا كان ا نيجاتيف غادي يكون
هاد ليكسبرسيون هنايا بوزيتيف، وهنايا هادي كتعني إيكال زيرو، يعني ملي يكون إكس كيساوي موان بي سيغ أ، غنعوضو إكس بموان بي سيغ أ، غتمشي أ مع هاد أ اللي عندي في المقام غتعطيني موان بي بلس بي اللي هي زيرو. دونك هنايا هاد ليكسبرسيون كيساوي زيرو إلا كان إكس كيساوي هاد لا فالور. ملي يكون هاد إكس كيساوي هاد لا فالور، دونك هاد ليكسبرسيون هادا غادي يساوي زيرو. مزيان. و قلنا لو سين ديال لو بينوم أ إكس بلس بي، هنايا كنحطو لو سين في لا دروات، كنحطو لو سين ديال أ. دونك هنا شنو اللي مهم في هادشي باش نعرفو الإشارة ديال ليكسبرسيون بيان لو سين ديال ليكسبرسيون أ إكس بلس بي. هنا اللي مهم هو نعرفو الإشارة ديال أ. إلا كان أ هنايا في لا بروميير، في لا دوزيام هنايا سيلول، هنايا كنحطو لو سين كونترير دو أ، يعني عكس الإشارة ديال أ، وهنا كنحطو الإشارة ديال أ. إلا كان هاد أ بوزيتيف دونك هنايا بوزيتيف وهنايا نيجاتيف، وإلا كان أ نيجاتيف دونك هنايا بوزيتيف وهنايا نيجاتيف. ندوزو ليكزومبل باش نوضحو هادشي. Premier exemple, donner le tableau de signes de l'expression ou bien le binôme de x plus 5 tel que x appartient à R. مزيان. أول حاجة غنحلو المعادلة، وقلنا لي سوليسيون ديال ليكواسيون دو x plus 5 إمتى غادي تساوي صفر غنحولو 5 للدوزيام نومبر غتعطينا موان 5. دونك x est égal à moins 5 sur 2. دونك إمتى كيكون، دونك قلنا x إمتى هادشي كيساوي صفر إلا كان x كيساوي موان 5 sur 2. مزيان. دابا حنا اللي كيهمنا هنايا هو هاد الإشارة ديال هاد البينوم هادي، إمتى كتكون بوزيتيف وإمتى كتكون نيجاتيف. نقدرو دونك قلنا دو إمتى كيساوي هادشي صفر إلا كان x l'équation de x plus 5 est égale à 0 si et seulement si x est égal à moins 5 sur 2. مزيان. دونك حنا اللي مهم هنا هو الإشارة ديال هاد ليكسبرسيون هادا إمتى كيكون بوزيتيف وإمتى كيكون نيجاتيف. قلنا كنعتمدو هنايا على الإشارة ديال هاد الكوفيسيون ديال لومونوم دو إكس، ديال هاد المونوم اللي فيه إكس كناخدو غير الكوفيسيون. دونك الكوفيسيون هنا شحال كيساوي هو، دونك لو طابلو دو سين ديال هاد ليكسبرسيون هادا يكون سو لا فورم. دونك هنا قلنا لا بروميير لين كنحطو فيه دومين دو فارياسيون ديال إكس. دونك إكس قلنا إكس إيت ان نومبر غير، دونك إكس كياخد دي فالور دون إر، دونك دو موان لانفيني جوسكا بليس لانفيني. إمتى قلنا هاد ليكسبرسيون كيساوي صفر إلا كان إكس كيساوي شحال، موان 5 سيغ دو. ها هي هاد ليكسبرسيون هادا كيساوي زيرو إلا كان، دونك هنا بما أن عرفنا إمتى كيساوي زيرو نقدرو نعرفو إمتى كيكون انفيريور زيرو، إمتى كيكون سوبيغ زيرو. هاد ليكسبرسيون هادا قلنا كيكون نيجاتيف إلا كان إكس appartient à l'intervalle moins l'infini moins 5 sur 2. قلنا هنا شنو علاش كنديرو الإشارة نيجاتيف منين جاتنا هاد الإشارة نيجاتيف. دونك كناخدو الكوفيسيون ديال قلنا لو سين كونترير ديال لو مونوم أ إكس. دونك هنايا أ شحال كتساوي 2، أ كتساوي 2 هي بوزيتيف، ها هي 2 بوزيتيف. دونك السين كونترير ديال بوزيتيف هي نيجاتيف. شنو كيعني هذا؟ كيعني بأن 2x plus 5 مالو est inférieur à 0 pour tout x appartient à l'intervalle moins 2 5 sur 2. يعني إلا كان x كينتمي للمجال l'intervalle moins 2 5 sur 2 هاد l'expression كيكون négatif. Donc pour tout x appartient à l'intervalle moins l'infini moins 5 sur 2 on a 2x plus 5 est négatif. هنايا قلنا كنحطو لو سين دو كوفيسيون. هنايا عندنا الكوفيسيون هنايا هو اش هو 2، دونك 2 بوزيتيف. دونك لو سين ديال هاد ليكسبرسيون هي اللي غنحطو هنايا في الانترفال موان 5 سيغ 2 بلس لانفيني. دونك هنايا هاد ليكسبرسيون في هاد الانترفال كيكون بوزيتيف، يعني الا خدينا اي عدد في الانترفال موان 5 سيغ 2 بلس لانفيني هاد ليكسبرسيون غادي نلقاوها بوزيتيف. دونك pour tout x appartient à l'intervalle moins 5 sur 2 plus l'infini, on a 2x plus 5 est positif. Très bien. قلنا هنايا راه اي عدد غناخدو في الانترفال موان لانفيني 5 موان 5 نعوض هاد العدد في هاد ليكسبرسيون غادي نلقاه شنو، غادي نلقاه
négatif. Donc par exemple هنايا إلا خدينا moins 3 inférieur à moins 5 sur 2, donc moins 3 parti à l'intervalle moins l'infini moins 5 sur 2. donc إلا عوضنا moins 3 شحال عطاتينا 2 fois moins 3 اللي هي moins 6 plus 5 هي moins 1. moins 1 est un nombre négatif. donc راه أي عدد غناخدو في هاد الانترفال moins l'infini moins 5 sur 2 إلا عوضت هاد العدد في هاد الإكسبرسيون هادي غادي نلقى بأن هاد الإكسبرسيون مالو نيجاتيف. والعكس إلا خديت أي عدد في الانترفال moins 5 sur 2 plus l'infini عوضتو في هاد الإكسبرسيون غادي نلقى هاد الإكسبرسيون مالو بوزيتيف. باغ إكزومبل إلا خدينا واحد العدد اللي أبارتي على الانترفال moins 5 sur 2 plus l'infini, par exemple 2. 2 supérieur à moins 5 sur 2. Donc 2 appartient à l'intervalle moins 5 sur 2 plus l'infini. إلا عوضنا في هاد l'expression هذا هو donc شحال عطاتينا 2 fois 2 plus 5 اللي هي شحال 4 plus 5 اللي هي 9. 9 est un nombre positif. مزيان. غنشوفو واحد ليكزومبل آخر اللي غادي يكون فيه هاد الكوفيسيون هذا الكوفيسيون ديال المونوم اكس نيجاتيف. هنايا خدينا الكوفيسيون هنايا دو بوزيتيف. غنشوفو واحد ليكزومبل اخر اللي غادي يكون فيه الكوفيسيون نيجاتيف. غناخدو باغ اكزومبل هنايا ليكزومبل 2 دوني لو طابلو دو سين دو ليكسبرسيون موان 3x بلس 5 تيل كو x appartient à r. دونك هنا غنعرفو امتى كيكون هاد ليكسبرسيون بوزيتيف وامتى كيكون نيجاتيف. أول حاجة غنحلو ليكواسيون موان 3x بلس 1 إتيكال 0. دونك غتعطينا x إتيكال شحال غنحولو 1 دوزيامون غتعطينا موان 1. دونك x إيكال موان 1 sur موان 3 كي إتيكال 1 sur 3. دونك هنايا دو امتى كيكون هاد ليكسبرسيون كيساوي 0 إلا كان x كيساوي 1 sur 3. دابا غنشوفو طابلو السين. دونك قلنا هنايا لو سين ديال موان 3x بلس 1 اي نيجاتيف. علاش؟ حيت عندنا لو كوفيسيون ديال بروميير مونوم اي نيجاتيف. دونك كناخدو لو سين هنا كيما قلنا هنايا كناخدو لو سين ديال لو كوفيسيون ديال اكس. عندنا الكوفيسيون هنايا ا كتساوي موان 3. دونك لو سين ديال موان 3 هي لو سين نيجاتيف. مزيان. دونك pour toute x appartient à l'intervalle 1 sur 3 plus l'infini moins 3x plus 1 est négatif. مزيان. نشوفو غنتحققو. Donc on va prendre une valeur de x dans l'intervalle moins l'infini 1 sur 3. Par exemple, on va fixer pour x la valeur 0. Donc x qui est 0. Donc 0 appartient à moins l'infini 1 sur 3. Donc moins 3 fois 0 il y a 0 plus 1 il y a 1. Donc هاد nombre est positif. دونك هنايا اي عدد غناخدو في المجال في الانترفال موان لانفيني 1 sur 3 غنلقاو هاد ليكسبرسيون بوزيتيف. والعكس اي عدد غناخدو في هاد الانترفال 1 sur 3 بلس لانفيني غنلقاو هاد ليكسبرسيون نيجاتيف. دونك غناخدو واحد لا فالور من الانترفال 1 sur 3 plus l'infini, par exemple 3. Donc on va remplacer x par 3 في l'expression. Donc moins 3 fois 3 plus 1. Donc غتعطينا moins 9 plus 1 اللي هي moins 8. moins 8 est inférieur à 0. Donc قلنا أي عدد غناخدو في الانترفال 1 sur 3 plus l'infini غنلقاو بأنه إلا عوضنا هنايا غنلقاو بأن هاد البينوم هادي مالها بينوم négatif. Merci de votre attention et à la prochaine leçon إن شاء الله. وكنعتذر شوية على الصوت ضربني شوية البرد داكشي علاش. au revoir.